غادي نحتاجو في المقادير تاع هاد الفقاس. هاد الفقاس هذا ملكي البنات تيجي زوين، تنتمنى هكا تجربوه وين الاعجاب ديالكم. عندي هنا 5 البيضات جبدتهم انا قبل من الثلاجه. بالنسبه للبنات اللي تيقولوا لك ما تصدقش لهم الوصفه، ما تصدقوش لهم هكا الوصفات نتاع لي كيك او لا اي حاجه مخدومه بالبيض البنات، راه تتبي البيض يكون بنفس درجه حراره المطبخ، يكون خارج من الثلاجه بليله قبل بحال ما هكا ونخدموا به. غادي نحتاج الكاس وربع تاع الزيت، غادي نحتاج 250 غرام تاع السكر سنيده، غادي نحتاج جوج تاع فاني، غادي نحتاج الخماره وحده، غادي نحتاج قريصه الملحه. عندي هنايا تقريبا 3 حتى ل 4 تاع المعالق تاع الكاكاو المر، بودره الكاكاو هكا على حساب اللون باش يجي كحل البنات. غادي نحتاج شويه تاع الماء هكا مرطبه فيه الكاكاو باش غادي ندهنو به الفقاس من الفوق. غادي نحتاج 250 غرام تاع كاوكاو ايفيلي. هو الصراحه بيني وبينكم البنات هاد الفقاس هذا تيجي واعر باللوز ايفيلي، ولكن حنا باش نقتصدوا شويه غادي نديرو بكاوكاو ايفيلي. عندي تقريبا 250 غرام. عندي هنا الطحين تيبقى على حسب الخليط واش تيشرب الطحين اولا ما تيشربش البنات. تياخذ تقريبا واحد 600 حتى ل 700 غرام تاع الدقيق. غادي ندوزو دابا للطريقه. في الطريقه غادي نجيب البيض، غادي نزيد عليه هاد الشاصيه تاع الفاني، غادي نزيد عليه الملحه، غادي نزيد عليه السكر سنيده، غادي نزيد الزيت كاس وربع بعبر الكاس تاع العنبه. غادي نزيد تاع الكاكاو وغادي نخلطوا هاد العناصر هادو مزيان حتى تذوب لينا هاد السنيده، تذوب لينا في وسط هاد الخليط هذا ما تبقاش باينه. غادي نخدمو انا مزيان هكا، غادي نعطيه واحد 10 دقائق هكاك تاع الخدمه، اولا ممكن ديروه في الماكينه، تخدموه في الماكينه حتى هي تتنسجم فيها سنيده وتيذوبوا هاد العناصر جميع مع بعضياتهم وتيصدقوا لكم هكا الغريبات اولا الفقاس. انا غادي نخدمو غير هكا بيديا صافي. هما بعد ما خدمت هاد العناصر هادو دابا غادي نزيد هاد الخماره هادي بعد ما دابت ليا السنيده مزيان. غادي نزيد 250 غرام تاع اللوز ايفيلي وغادي نخلط حتى نسجموا هاد العناصر هادو. غادي نخدموا الخميره واللوز ايفيلي مزيان مع الخليط عاد باش نبداو نضيفوا الطحين شوي بشوي حتى يتجمع لينا العجين. العجين ما خصوش يكون قاصح وما خصوش يكون خفيف. اي حلوه البنات عطيتها لكم اولا اي حلوه هزيتوها من اي بلاصه وعطاوكم الطحين ما عمركم تزيدوا الطحين دقه واحده. بحال ما كتبين 600 غرام تاع الطحين ما تزيديهاش كلها دقه، بقاي تطيفي شوي بشوي شوي بشوي تشوفي الخليط راه ولا بهذاك الشكل اللي بغيتيه نتيا. اما الا ضفتو دقيق دقه واحده راه ممكن يقصح لكم الخليط، ممكن يجيكم جاري وتقولوا راه الحلوه ما صدقاتش. لا، هذاك الشيء تيبقى على حسابكم نتوما. صافي هو دخلتوا لي هاد العناصر. دابا غادي نضيف الطحين كي قلت لكم شوي بشوي وحنا تنجمعوا حتى يتجمع لينا هاد الخليط هذا. وهاد الفقاس راه تيجي كي قلت لكم رائع، جربوها البنات هكا باش تغيروا من الفقاس العادي اللي موالفين دائما تنديروه. وإلا عجبكم من طبيعه الحال الوصفات نتاوعي البنات ما تنساوش تدعموني هكا بلي لايك وبارطاج الفيديو مع صحابكم مع احبابكم وبارطاج في جروبات، بارطاج في الجروبات نتاع الفيس اللي داخلين ليهم في الواتساب هكا باش تكبر القناه وتزيدوا تشجعوني. محتاجه بزاف لتشجيعاتكم البنات والدعم نتاعكم. وكي تنقول لكم دائما راه تنفرح
بزاف التعليقكم الزوينين اللي تتخليو ليا، شكرا لكم بزاف بزاف، وشكرا لكل بنت خدات من وقتها وخلات ليا تعليق زوين، تنقولها شكرا بزاف بزاف بزاف. صافي غادي نبدا تنجمع ونقرب يتجمع. صافي دابا غادي نخدم يديا، غادي نبقى نزيد الطحين شوي بشوي وغادي تنجمع. تيتجمع ليا الخليط بحال الفقاس العادي كي قلت لكم، ما تكونش العجينه قاصحه بزاف وما تكونش جاريه بزاف عاوتاني، بين وبين. صافي هو بعد ما جمعت العجينه البنات، ها نتوما تتشوفوا راه الا كان العجين مزيان، ها نتوما راني تنخدم به ما دهنا لا زيت لا دقيق لا والو، وراه ما تيلصقش. صافي هذا هو الشكل نتاع العجين. غادي نقسمو دابا على كرات، غادي نقسمو على شي 4 تاع الكرات. صافي غادي ناخذ دابا واحد الجزء من العجين وغادي نديرو على شكل قطيب على هذا الشكل هذا. صافي غادي نجيب الطاوه وغادي نحطو فيها. الطاوه راه مدهونه بالزيت. صافي غادي نهز هاد القطيب هذا وغادي نجيبو غادي نحطو في الطاوه على هذا الشكل هذا، وغادي نحاول نقادو. غادي نطرقو واحد شويه صافي باش يلقى فين يتنفخ وما يتفرقاش لينا البنات. صافي على هذا الشكل هذا غادي نكمل بنفس الطريقه. صافي هو بعد ما كملتو البنات كامل، دابا غادي ناخذ الكاكاو اللي مخلط مع الماء، ما درتوش مع البيض البنات. بالنسبه للبنات المبتدئات ما عمرهم يخدموا بالبيض في الفقاس، يدهنوه بالبيض. راه هذا الفقاس الكحل ولا الفقاس البيض دهنوه غير بالماء هكا او بالكاكاو ولا نيسكافي. راه البيض البنات هكا الا خليتو تقصح في الفرن راه هو اللي تيطرطق لكم الفقاس. بلا ما دهنوه بالبيض دهنوه غير بالماء ومخلط مع الكاكاو اولا مع نيسكافي، راه تيجي واحد الشكل فيه زوين، واحد اللون غزال البنات ما نقولش لكم كي تيجي. صافي بعد ما طرقتو كي قلت لكم هكا غير واحد شويه باش يتنفخ وما يطرطقش، غادي ندهنو كله بهذا الخليط هذا تاع الكاكاو والماء، وغادي نتكو هكا بنفتحها. بالنسبه كي تنقول لكم دائما البنات المبتدئات هكا، هادو هما اسرار الفقاس باش ما يتفرقعش لكم البنات. والفران غادي يكون بارد من طبيعه الحال، غادي ندخل ليه بحال الطياب تاع الكيكه، الفران بارد غادي ندخلوا ليه الفقاس وغادي نقصوا عليه، غادي نوسعوه من العافيه وغادي نخليه يطيب بالمهل. ما تجهدوش عليه البنات هكا باش ما يطرطقش لكم وينشف لكم ويتفرقع. ما تجهدوش عليه البوطه وما يكونش الفران سخون. وإلا لقيتو تحلوا عليه هكا الفران واحد شويه، تنفسوا عليه واحد شويه باش ما يتفرقعش يبقى موي. صافي غادي نتكو دابا كي قلت لكم هكا بنفتيحه، غادي نتكو كاملو وغادي ندخلو الفران كي قلت لكم يكون بارد عافيه مهيله، نبسعوه من العافيه ونخليه ياخذ حقه من الطياب من التحت حتى يوقف واحد شويه من التحت، ماشي يتحمر البنات غير يوقف. بالنسبه للبنات اللي ما غاديش يعرفوا هاد الفقاس الكحل واش طاب ليهم اولا ما طابش اولا تحمر اولا ما تحمرش، غادي ديروا واحد الطريف تاع العجينه هنايا بيض هكا، تخلطوا غير الماء والدقيق وديروا واحد الطريف منه هنايا ودخلوه للفران معاه، راه غادي يبان لكم الا تغير اللون تاعو راه طاب الفقاس. صافي ما تياخذش وقت طويل في الطياب. غادي ندخلو دابا انا للفران كي قلت لكم، غادي نشعل عليه من التحت عافيه مهيله، غادي نفس عليه الفران مره باش ما يطرطقش. غادي يطيب ليا من التحت غير يوقف ماشي يتحمر، ونشعل عليه من الفوق واحد شويه واحد 10 دقائق ما كايناش، ونخرجو نغطيه بواحد الفوطه اللي مفزقاها في الماء ومعصراها مزيان. غادي نغطيه وغادي نخليه حتى يرجع عليه هذاك الصهد عاد باش نرجعو نقطعوه. ممكن في نفس النهار تخليوه واحد ساعتين ولا 3 سوايع. بالنسبه للبنات اللي تيدرس لهم ما تعرفوش، غادي يغطيوه وغادي يخليوه يبات حتى الغد عاد يقطعوه بموسماط. ها هو الفقاس بعد ما وجد، خديتو غطيتو هكا بواحد السربيته اللي تكون فازقه وعصرتها، وغادي تخليوه هكا واحد الليله كامله
اولا اللي تتعرف وما تيتهرسلهاش راه غتخليه غير واحد ساعتين وتبدا تتقطع فيه. لا بدا يكون الموس ماضي، انا ما عنديش هاد الموس ماضي، عذبني شويه. صافي على هاد الشكل هذا تنقطعوه يكون رقيق. هانتوما صافي غادي نحطو، غادي نستمر انا بنفس هاد الطريقه هادي. غادي نكمل الكميه اللي عندي تاع الفقاس كامله ونرجعو ان شاء الله. صافي هو بعد ما قطعت الفقاس اللي عندي هانتوما كتشوفوا ما تيجيش مهرس. دابا غادي ندخلو الفران، غادي نشعل عليه على عافيه مهيله وغادي نخليه حتى يتقرمش ليا. غادي نشعل عليه من التحت ومن الفوق وغادي نبدا نقلب فيه حتى يتقرمش ونخرجوا ان شاء الله ونتلاقاو مع الشكل النهائي تاعو. هذا هو الشكل النهائي تاع الفقاس اللي حضرنا اليوم، تيجي على هذا الشكل هذا. بعد ما خرجته من الفران شفتوا على هذا الشكل، شفتوا هذوك الجزء اللي كيتيجي باين فيه. تنتمنى كتجربوه وينال الاعجاب ديالكم ونغيروا شويه من الفقاس العادي اللي عرفنا، وهكا تحضروه للعائله تاعكم والاحباب تاعكم وبالصحه والراحه البلاد.